أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. سبحان الله. وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله. الله أكبر. سبحان الله ما شاء الله. سبحان الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. سبحان الله سبحان الله. ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الله سبحان الله سبحان الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم
ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. سبحان الله. وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم.